اولا اعرف نفسي، انا الحاج احمد امين جلال، صاحب شركه الامينين للمقاولات. جاي من جنوب الصعيد، من اسوان والاقصر. اشكر اولا الدكتوره رشا دابس اللي عرفتني على حضرتك الدكتور محمد فتح الله. الدكتوره رشا دابس انا كنت بتشتكي دايما من الصدر والنفس، وكنت دايما موضوع التشخير ده، ففضلت وبعد كده رشحت لي للدكتور محمد فتح الله ان انا اروح عنده، على اساس ان في جهاز بيركب في البوج بدل الجهاز بتاع الاسلكي، يعني اسهل واجمل وافضل بكتير من الجهاز اللي هو بيتوصل عن جهاز اللي هو التاني، او اللي بيبقى فيه خراطيم واسلاك وكلام زي ده. فانا النهارده ليا شهرين ونص الحمد لله رب العالمين جيت عند الدكتور محمد فتح الله وعمل الجهاز ده، والجهاز ده مريحني جدا و... ونحمد الله بصراحه يعني وبامانه ان هو الجهاز اللي هو عمله لي ده انا لا خير، والنفس ارتاح والحمد لله رب العالمين. وجيت المره الثانيه اعيد مقاس الجهاز مظبوط والحمد لله، والجهاز جميل جدا ومريحني راحه نفسيه للنفس والحمد لله رب العالمين على هذا العلم اللي ربنا مديه للدكتور محمد، وربنا يزيده بعلمه يا رب.